السلام عليكم متابعين الحبايب، مشتاق لكم هواية بعد انقطاع طويل. اليوم تهيئة الفقاسة. اليوم ان شاء الله نبلش هيئة فقاسة الاولى مشتغلة يعني، وهاي الثانية ان شاء الله هيئة. هذا شغل ابو زيد، شغل عالمي، قلابات full automatic، فقاسة شي تقريبا الساعة 800 بيضة full ما شاء الله، تقليب مركزي. هسه ان شاء الله اشغلها واكملها. نظام المبخرة full قلاب full automatic، جهاز مالته ال eco، يعني تقريبا مقارب للجهاز مال الفقاسة، جيموكا، نفس النظام. هذا تركي ال eco ارقى شي، هذا تقريبا سعره 120 او 125 هيك شي يعني. النظام الجديد مالتها، هاي السلة مال القلاب، هسه راح اشغلها ان شاء الله شوفوها شو شغلها. يعني نفس نظام الجيموكا طبق الاصل، مبخرة مال جيموكا نفس النظام مال جيموكا طبق الاصل، بنكة كبيرة وساعتها تقريبا 850 بيضة. هاي حبايب، هاي السلة مال تفقيس هاي، وهذا الغطا مالته بس ينقص شوية ويتخلى. انا كنت قاص واحد بس ما ادري وين رايح، هذا بس ينقص شوية ويتخلى فوقه ينضرب براغي. هذا مكان البراغي، هذا مكان براغي موجود، تقدر تثبتن فوق هاي القاعدة اللي بيها مكان براغي. هذا مكان برغي، هذا مكان برغي هنا، تقدر تثبت عليها برغي منه وبرغي منه، وانتهى الموضوع. يصير قبق للافراخ حتى الافراخ ما يطلع. تقدر هاي تفل، تشيل السلات مال اسمه تفقيس وتخلي مكان السلات مال تفريخ، بس لازم كلهن يشالن شيلة واحدة. يعني هاي نظام الوجبة الواحدة مو نظام الوجبات. يعني تطفي القلاب، كله لازم تخلي بيض تخلاية واحدة وتخليه. ها مال تصعيدة واحدة، مثلا 400 500 بيضة، 8 طبقات 9، طفيهن شيلة تخلي السلات. تقدر شقد تخلي السلات؟ تخلي هي تشيل 8 سلات، واحدة 2 3 4 5 6 7 8، 8 سلات تشيل بيها، تقدر تخلي بيها. خير من الله وتفقيستها خير من الله. هاي هسه راح نشغلها من جديد وجديد، من نشغلها ان شاء الله شوف شغلها. هالشكل يصير القبق، انتهى، لا فريخ يطلع ولا فريخ يقع بالقاع ولا شي. قبق بس ذاك مال نحل عندي استخدمه، هذا مالته هو نفسه هو الفقاسة مال النحل ذاك، بس ينقص شوية من عنده من الطارف يتخلى فوقه قبق، تضربه برغي او برغين كل زايد عليه بس يثبت. حبايب هاي شغلناها، بسم الله الرحمن الرحيم. هاي البخارة، بسم الله الرحمن الرحيم. هاي الفقاسة من الداخل، بسم الله الرحمن الرحيم. هاي القلابات، هاي الصورة تصير التقليب. طبعا يعني هذا الفحص، يعني هو ما كل 3 ساعات يتقلب تقليبه واحدة. هسه راح يرجع يشتغل. كل 3 ساعات قلبه. هاي بسم الله. راح اخليكم بيضات للتوضيح. هاي التقليب مالته، لا تخاف ترى البيضات ما يقعن ينكسرن. لا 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 وقعن وقعن. هذا المبتدئ يخاف لا يقعن البيض. هاي راح يرجع. طبعا انا اساسا مخليهن غلط، يعني المفروض هذا الراس المدبب جوا هيك يعني، بس انا على السريع. خير من الله. رطب فاتح الباب، تلقائيا هي تصير على 63 او 62. هاي الاضاءة، هاي الضوء اذا تشوف البيض شي نظام خير من الله. واللي يريد هيج فقاسات يتواصل وياي وانا بالخدمة حاضر انا ان شاء الله. اللي يريد يتواصل وياي وانا حاضر ان شاء الله. هاي قلبه كامل، لا تخاف ولا شيء، ولا تقول انكسرن البيضات ولا شيء. قلبه كاملة كاملة، اي تقف ترجع النوم. خلي لك وحدة هم هنا اذا تريد عادي يعني.